السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في الطبخ اسهل مع زكية. اليوم جبت لكم مجموعة من الحلويات اللي سهلة وبنينة. هنا بالنسبة للشكل الاول عندي كمية من البسكويت مطحون حوالي زلافان تاع قاقع مطحون محمر. عندي شوكولاتة الدهن، عندي نصف كأس نتاع الزبيب مقطع قطع صغيرة. ناخد اناء ونوضع فيه البسكويت اللي طحنته، نضيف له زلافة تاع القوقع محمر ومطحون، نخلط المقادير جيدا. من بعد نضيف نصف كأس من الزبيب مقطع او العنب المجفف. هنا نضيف شوكولاتة الدهن، نضيف 3 معالق كبيرة مملوءة جيدا تاع شوكولاتة الدهن. هنا من الافضل انكم تذوبوها شوية في حمام مريم او في ميكرووند، يعني باش تعاونكم في الخدمة. نضيف ايضا 2 معالق كبار عامرين نتاع العسل. غنجمع الخليط بهذا الشكل، نبقى نستمر بنفس الطريقة تنجمع الخليط. هنا الا خصني غادي نزيد القليل من العسل. نضيف ايضا 2 معالق كبار نتاع الزبدة اللي ذوبتها. نجمع العجين كما قلت، الا خصني غنزيد القليل من العسل حتى كنحصلوا على هذا الخليط اللي يمكننا نشكلوه بهذا الشكل هذا. هنا ندوزو لطريقة التحضير. ناخد قليل من العجين ونشكله على شكل اصابع بهذا الشكل، بالشكل هذا بطريقة جد سهلة. يعني بما ان الجو سخون كنحاولوا نتفاداو يعني الحلويات اللي كطيب في الفرن. بهذا الشكل هذا. هنا ناخد نصف العجين غنشكله بشكل اخر. انا عندي هذا المرشم هذا، نشكله بهذا الشكل. ممكن اللي عنده المول تاع السيليكون يستعملوه. نحصلوا على هذا الشكل هذا. يعني هذا العجين غنشكل منه 2 انواع او 2 اشكال بالطريقة. غنضغط باش نحصل على داك الرسم تاع الزواقة بهذا الشكل. هنا بالنسبة للتزيين عندي هنا الشوكولاتة السوداء اللي ذوبتها في حمام مريم، غنوضع فيها الحبة، غنحاول نقطرها مزيان من الشوكولا ونوضعها فوق بلاستيك تتيبس الشوكولاتة بهذا الشكل. بالنسبة للشكل الثاني اللي على شكل الأصابع، غنضيف القليل من القوقع مهرمش للشوكولا وغنغمسو فيه كذلك بهذا الشكل. طريقة جد سهلة، دائما كيبقى التزيين اختياري. ممكن اللي عنده المول تاع السيليكون يوضع القليل من الشوكولا ويكور العجين يوضعها فوق الشوكولا ويغطي بالشوكولا
ويوضعها في الثلاجة تتبرد ويحيدها. هنا في دوك الفراغات زينتهم بالقليل من الشوكولاتة البيضاء، وبالنسبة للأصابع زينتهم بخطوط تاع الشوكولاتة السوداء بهذا الشكل. طريقة جد سهلة. ده هو الشكل الأول أو العجين الأول. بالنسبة للعجين الثاني خديت هنا 2 كؤوس تاع العنبة تاع الدقيق، نضيف ليهم ملعقة ونصف تاع السكر الثقيل أو سكر بودرة. نضيف لها ذلك ملعقة صغيرة نتاع مربى المشمش، ممكن تعوضوه بالعسل أو النباج. نضيف أيضا ملعقة كبيرة نتاع الزبدة. نجمع العجين، هنحاول ندخل الزبدة في الدقيق بهذا الشكل، يعني نبسبسها مزيان بالزبدة. بهذه الطريقة. من بعد غنضيف 2 معالق كبار تاع ماء الزهر، وغنجمع العجين بالماء. نبقى نضيف الماء بالتدريج وانا كنخلط. العجينة خصها تكون قاصحة باش تعاوننا في التشكيل. كنبقى نضيف الماء بالتدريج بهذه الطريقة. هذا هو الشكل نتاع العجين، كيجي لهذا الشكل. غنوضعوه في بلاستيك باش يرتاح، وندوزو للتشكيل نتاع الحشوة. عندي هنا زلافة نتاع قوقو محمر اللي هرمشتو، غنعاود نطحنو مرة واحدة اخرى مع السكر يعني باش يتعلك لينا. نضيف كمية في الخلاط، نضيف ليها كمية من السكر، كتبقى الحلاوة على حسب الرغبة، وغنعاود نطحنهم. بهذا الشكل. نحصلو على هذا الخليط على شكل عجين. هذا هو القوام ديالو. نستمر بنفس الطريقة تنكمل كاع القوقعو اللي عندي. هذا هو القوام تاع القوقعو، خصو يجي على هذا الشكل، يعني نقدروا نشكلوه بهذه الطريقة. هذه هي الكمية تاع القوقعو بعد ما طحنتها كاملة. نحاول نعجنها، يعني نجمعها باش نشكلها على شكل عجين بهذا الشكل. هي العجينة اللي كنحصلوا عليها. هنا سرحنا العجين يكون رقيق، وخدينا هذا المرشم هذا نقطعوا به دوائر من العجين، وخديت القليل من العجين تاع القوقعو نبسطو فوق طاولة العمل بهذا الشكل، وغنقطع بنفس المرشم اللي قطعت به العجين، غنقسمو الى نصفين. يعني ناخذ واحد النصف ونوضعو بهذا الشكل هذا فوق العجين، وغنثني العجينة بهذا الشكل،
نحاول نضغط واحد شويه باش يتلاصق ليا العجين مع القوقو، ونشكلو بهذا الشكل هذا. طريقه جد سهله. نعاود معكم حبه واحده اخرى. يعني ممكن تشكلوا مجموعه من الاشكال من هذا العجين بهذا الشكل. هنا الا لقيتوا القوقو ديالكم يعني اكبر نقطعوا منه شويه، حيت العجينه ملي كنقطعوها كتجمع شويه بهذا الشكل. نحاولوا نشكلوها بهذه الطريقه. بالنسبه للشكل الثاني، خديت العجين سرحته على شكل مستطيل، غناخد العجين ديال القوقو وغنشكلو على شكل حربوش بهذا الشكل، غنوضعه فوق العجين بهذه الطريقه. يعني الحجم تاع الحبه نتوما اللي كتحكموا فيها، بغيتو تكبروا بغيتو تصغروا يعني على حسب الرغبه. وغنتنيو العجين بهذا الشكل. يعني حلويات ما كنحتاجو لا المطابع لا الطباعات لا حتى شي حاجه، يعني كنشكلوهم بطريقه جد سهله. كنتنيو الحربوش بهذا الشكل، كنقطعو الزائد نتاع العجين بهذه الطريقه. كنحاولوا نضغطو باش ياخذ لينا الشكل اللي بغينا بهذا الشكل. نحاولوا نبسطو شويه من فوق. ناخدو سكين وغنقطعو بهذا الشكل هذا. يعني في الاول كنوضعو فتوحات فوق او خطوط فوق العجين بهذه الطريقه، ثم كنقطعو، ثم ايضا كنستمر بنفس الطريقه كنوضعو فتحات فوق العجين وكنقطعو. يعني طريقه جد سهله. نستمر بنفس الطريقه تنكمل كميه العجين اللي عندي. من بعد كنخلي الحلوه ديالي تنشف مزيان مده ساعه تقريبا، عاد كندخلوها طيب باش كتحافظ لينا على الشكل ديالها. هنا كناخذوا الحبه كنحاولوا نشكلوها بهذه الطريقه هذه، يعني باش نعطيوها شكل اللي زوين. ممكن تحتفظوا بها غير هكاك، يعني على حسب الرغبه. نحسوا على هذا الشكل هذا، كنضغط قليلا في الوسط، ثم كنقادو شويه الجوانب وكنحصلوا على هذا الشكل. طرق جد سهله. هنا الا تسدوا لينا دوك الشقات نحاولوا نعاود نحلوهم بالسكين بهذا الشكل. هذه هي الحلوه ديالنا، نخليوها تنشف كما قلت مده ساعه. نحاولوا هذا الشكل اللي على شكل هلال نتكوى شويه بالابره من الجوانب باش ما يتنفخش لينا. هنا من بعد ما طابت ليا الحلوه دهنتها بالقليل من الناباج. ناخذ الحلوه اللي على شكل هلال نزينها من فوق بالقليل من القوقع مهرمش بهذا الشكل. ممكن تحتفظوا بها غير هكاك. بالنسبه للشكل اللي على شكل مستطيل، خديت القليل من الكوك محمر وضعته من فوق. حصلنا على هذه الاشكال هذه. كنبدلو شويه في التزيين، هما الاشكال كتجي رائعه بزاف.
كنتمنى تكون وصفة اليوم نالت الاعجاب ديالكم، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد.